حادثة بشعة بتحصل في نيوجيرسي. واحد بيموت بنت صاحبته وصاحبته وبعدين يموت نفسه. ايه اللي بيحصل؟ في ولاية نيوجيرسي في تاونشيب لطيفة أنا عايش فيها وبحبها اسمها هاملتون، حصلت حادثة غريبة وحادثة مخيفة شوية. في واحد لأسباب لغاية دلوقتي مش معروفة راح قاتل بنت مراته، بعدين قتل مراته، بعدين خلص على نفسه بإطلاق نار. الحقيقة البنت الصغيرة اللي ماتت ديت عندها 10 سنين، أبوها حزين جدا عليها. البوليس لسه ما نشرش معلومات عن القصة، لكن أبوها بيقول البنت اسمها إيفانجيليكا، كان الأب والأم عايشين مع بعض هنا في هاملتون، والبنت دي جت غيرت حياتهم وكان وشها حلو عليهم وكانت الحياة لطيفة. وبعدين لأسباب ما طبعا بعدوا عن بعض. فالأم من سنة تقريبا كانت بدأت تقابل البوي فريند الجديد اللي هو اللي عمل القصة ديت كلها، وهم حتى عندهم بيبي هما الاتنين، الأم والبوي فريند دوت. الراجل حزين جدا ومتأثر بشكل كبير جدا على بنته، وبصراحة حاجة تقهر. ربنا يرحمها وربنا يهدي الجميع، وتحياتي للجميع الوعي العاصي من نيوجيرسي. مع السلامة.